بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء بنت رسول الله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي بي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعوذك بالله. قال الله عز وجل: يا ملائكتي يا سكان سماواتي إني خلقت السماء بنية ولا سمكية ولا قمر منير ولا شمس مكية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت حساب. قال الأمين: أريد يا ربي ومن تحت الحساب. فقال عز وجل: أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة من فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. قال: هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع مشيتنا ومحبينا، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همنا، ولا مغموما إلا وكشف الله غما، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. وقال علي: يوم الله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعيدوا في الدنيا الآخرة وفي الكعبة.